मैं जितनी तिलावत कर सकता इंशाअल्लाह गला अगर चल पाया था तुम्हारी मोहब्बत हो सी ना चला कर बीमारी का असर हो सी दोहां सोचों के अल्लाह ताला की ज़ात साकु सारा को रूहानी जिस्मानी हर हवाले नाल शिफाए कुली अता करे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बहुत शुक्रिया।
ألا إن الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشر في الحياة الدنيا وفي बहुत शुक्रिया। الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بارك الله، ما شاء الله. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن والذي جعل لكم الليل لتسكنوا
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. शुक्रिया शुक्रिया, ये आपकी मोहब्बतें हैं। मैं चल रहा हूँ। إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن نصر الله
سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره